المتساهم الآخر اسمه حسام الدين بن نور محمد، وموضوعه غزة جرح الأمة الذي لا يندمل يوم حريتنا. وكذلك يسرني أن أخبركم أن هذا الطالب من بلدة روسيا، فنستطيع أن نقول أن هذه المسابقة ليست مسابقة وطنية، إنها مسابقة عالمية يشارك فيها طالب من روسيا. فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا. الحمد لله على نعمة الإسلام، وكفى بها نعمة، وكفى بها أن تكون أخوة بين المسلمين. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا نبي الأمة كافة، وعلى آله وصحبه ومن كان على دربهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، إننا ونحن في يوم حريتنا، حرية باكستان واستقلال جمهوريتنا الإسلامية، هناك مأساة وجرح يتجدد على أرض فلسطين. خنجر قد غرس في قلب الأمة الإسلامية، فترك فيها جرحا غائرا ما إن يكد يهدأ ألمه حتى يعود إلى الغليان والفوران. ففي كل يوم مذبحة جديدة، وعدوان جديدة، وتدنيس متعمد للمسجد الأقصى. فقلب ناظريك في القدس وفي غزة، تجد أشلاء مبعثرة، وجثثا تحت الأنقاض محتجزة، وشوارع قد اكتسبت بالدماء، وبقايا أعراض قد انتهكت ودنست. أصغى سمعك تجد المسجد الأقصى ومن فيه من مرابطين يؤنون ويستغيثون. إني أهان وأستباح، لا أمتلك إلا الصياح. أنا ميت عند المساء وميت عند الصباح. أتون يشتعل على أرض فلسطين، على أرض غزة العزة، وقوده أرواح المرابطين والمجاهدين ودماؤهم. هؤلاء الكرام الشرفاء الذين نظن أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعنيهم حين قال: لا تزال طائفة من أمتي على الدين ظاهرين لعدوهم قاهرين، لا يضرهم من خالفهم إلا ما أصابهم من لأوى حتى يأتيهم أمر الله وهم كذلك. فكيف لأمة المليار أن تقف مكتوفة عاجزة مكبلة مع ما أوتيت من موارد ومقدرات وعدد وعدة أمام شرذمة حقيرة دنيئة من يهود الملايين؟ كيف لها أن ترهب أجبن خلق الله؟ وقال تعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. وفقنا الله وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.